This way. اوه، هذا المقطع، هذا المقطع اللي لما شو اسمه. 500 megawatts feeding straight into Cell's high altitude defense system. اوف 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 اوف. Cell's المنظر يا dividing رجل. between the powerhouses. It's your call how you want to do this. خلاص خلاص ما ابي العب، تعال تعال اجلس، تعال بس تربع واجلس، تعال تعال تفرج. يا الهي ايش هذا الشيء الجميل. والله ترى انا مرة من جد الحين جدا جدا خاق على اللعبة بزيادة أكثر من اللازم، لدرجة إني ممكن أروح أقول لك روح اشتري، روح لا، اشتريها عشان بس تتفرج عليها. بالله ناظروا الوردة، شوف النبتة شلون شكلها، شوف كيف، شوف الفراشة اللي على اليمين قبل شوي طلعت. This cell's energy nexus. System X. We knock out the dam and Cell's core defenses are out cold. They can't switch power from System X? It's not on the same grid. Explain this to me. Why a dam when they have an infinite power source in System X? Redundancy? Or maybe there's something about System X that scares them. لا لا، أنا جدا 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 مرة مرة How well do you عجبتني know these اللعبة. people? Can we trust them? What's with her freaking out about my suit? She hates suits. Don't know why. ترى ما قاعد يسوي شيء، هو قاعد يمشي من نفسه. All I know, it was her team that got me out the لو skinny لصقت lab. فيه خليني امشي وراه، She والله خليني saved امشي my وراه. life. اوكي. Stairs are blocked. We'll have to get the lift working somehow. طيب. نشرب لنا شوي. You want a hand? No. Piss off. ممكن اخذ سلاحك طيب ولا ما يصير؟ ولا ما يصير يمكن. والله العظيم الدقة حتى في ما ادري قصة ام اللمبات هذه، بس يلا. نطب Okay, تحت؟ Through there. Okay. أوه، I'm okay. That just means me then. Fuck it. Okay, Romeo 1, this is Romeo Whew. Actual. I'm assuming control. I need a direct link to the nanosuit's visual output. Over. Roger that. But only كرسي for as long الحيوان. as it's necessary. يا رجل، يا رجل، يا رجل، انظر، انظر، انظر. يعني شيء. Listen up. Intel suggests. Fuck that. We're 100% goddamn positive the Tin Man's in the squad. والله حتى الفراش شكله رهيب هذا اللي قاعد ينور. Primary targets. We're deep inside the Hades radar shadow. That means no guns on this one. It's down to you assholes. So stick to the plan. درع. أمه مات. استهبل أنت؟ نبي نروح حنا هنا. هي. في أحد هنا؟ تشوفون أنتم؟ أنا ما أشوفه. هذه الموية بس، شوف حتى الموية، يا الله على الدقة. يا الله. تنزعجون مني والله، بتنزعجون من كثر ما أقول إن اللعبة خرافية. صدق صدق، بجلس أتكلم عنها ترى إلين حيوان. بجلس أتكلم عنها إلين أخلصها، لأنه صراحة اللعبة جماليا مو بصاحية. استنى استنى استنى، خليك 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 مكانك، يرحم امك خليك مكانك تكفى. كيف؟ لا ذبحني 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 ذبحني. قهر. But only for as long as it's necessary. خليهم يجون مرة ثانية يا الله. Listen up. Intel suggests. Ah, fuck that. We're 100% goddamn. Run! Hold up. Systemic threat. Subject detected. Killed. Let them switch their fingers. Go! 2 Alpha Minor. Damn it! I'm about to die. قد روح من اليمين ولا من اليسار؟ انا اتوقع بروح من اليسار يمكن ولا حاجة جايزة، بس في المدرع ذاك. اي حاجة. ممكن النقطة الوحيدة اللي بشتكي عليها سالفة اني ما اشوف الأداء. يمكن مشكلة فيني انا. ما اقدر اوصل فوق. اكيد في طريقة. وين اللي طلق؟ لا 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 لا. أوه. كانت قريبة. أوه. انقلع. انقلع. يا اخوي اطلعوا يا اخي بعد. انقلع. Okay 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 okay. سلاحي. لا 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 هات. الغالب انه هذول عندهم اسلحه نفس الشيء. انقلع. البوكس اللي تو جاء. انقلع. ابغى بس افضي المكان على الاقل عشان ارتاح، اقدر اني اسوي المهمة. انه بالطريقة هذه ما اقدر اسويها. Okay هذا نفس سلاحي. خل هذا معي. Okay اضبط. عرفت ليش ما كنت اقدر اذبح هذاك. وهذاك ليش قاعد يطلق علي وانا ما اقدر اطلق عليه. اتوقع اني عرفت، لانه تو قاعد احاول اطلق وما قاعد توصل الرصاص لل barrels او للبراميل اللي هناك. لو تشوفون لما اطلق تنرد على طول. اقدر اطلق على استنى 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 استنى. ذي لا، مو بذي، ذي لا، R لا، وش كانت هي؟ Z X. نحط X، مو مشكلة. هذا under barrel. حط هذا احسن. كان في واحدة تخليني اغير الرصاص بس ما اذكر. كانت C يمكن، لا X، لا مو X، G. طيرت ام راسه. B، لا مو B. نشوف B نقدر نسوي hack لهذا الشيء ولا لا. ايش سلاحك؟ ايش سلاحك يا صديقي؟ طيب okay. هل نقدر نسوي hack؟ يبدو انه ما نقدر. ما نقدر نسوي hack. يبغانا نقرب اكثر. Yep، هذا هو الحل. Warning. Subject Prophet. Nanosuit entity has breached security perimeter. Terminate with extreme prejudice. هاكل هذا الشيء. هاكل. فجرهم فجرهم يا turret، فجرهم ال turret. لا ال turret حقنا. يلا درعمنا عليهم. Okay. حيوان. عندك sniper حقير. ما اقدر اعبي health. اوه اوه اوه. في وقف مكانه قبل شوي. ما اقدر اخذ ammo. اعطي سلاحك، اعطي سلاحك. Wow، EMP. Okay، خذ السلاح. يا حقير يا حقير. Okay، وين الثاني؟ وين خويك؟ وين اخوياك الحين؟ ايش لازم اسوي؟ لازم نتزحلق؟ يبدو. حسيت نفسي جيمس بوند. Mission Impossible مو بجيمس بوند. اف. طب استنى خلينا نغير هذا الشيء لانه هذا مرة تعيس صاير. Okay شكرا. هذا ايش يسوي؟ هذا reduce horizontal recoil, improve aim stability, slower weapon draw time, reduce rate of fire. لا خلها هذه احسن.